السلام عليكم. خابرني احد الاصدقاء وقال لي كاظ 4 طيور بس ما يعرفهن شنو من الطيور. قلت له شنو هو، يعني ردت منه هيك شيء بسيط حتى اعرفهن. قال ما اعرفهن، اول مره اشوفهن. وقال تجي تاخذهن، وهسه راح نروح له وراح اخابر جعفر حتى نروح نشوفهن شنو هن ونطلق صراحه. يا ولو يا ولو ليش بطأت؟ صار ساعة متانيك. يلا نروح. ها هسه غيركم يطلع عباس. صار لي ساعة متاني وخابرته وخابرت الولد، قلت لهم كل واحد يطير له واحد. هم من حسنات وهاي، وهمنا فلوس لازم نط فلوس، فهم راح يعاونوني. جعفر راح يدق الباب. طبعا جعفر صار له فترة ما جاي وما طالع وياي. اي عافية دقة هي هاي، يزرع رق وبطيخ وهاي. ها الفلاح، الناس تريد تشوف البستان. ولك شو بساعة طلعت؟ ولك شني؟ كاب تليفونه بيده. باع شطوله بعلي الباب. الله يساعدك. السلام عليكم. عليكم السلام. ها نتوكل. يلا هسه وصلنا البيت مال الولد، طبقنا الستوته بالفيل لان حاره ودنيا الظهر. دق الباب خليه يطلع لنا لان توه خابرني يجوز هسه متانينه. بس شنو البيت؟ هو شبيه البيت؟ ما ادري. كان حاره عباس وين تريد يقعد. نغمة أغاني. كن يطلع ابوه. والله شلونكم؟ انا ابو هضم شلونك؟ احوالكم؟ صحة الاحوال. يعني ما تسلم. هسه انا صار لي تقريبا بالاربع اشهر 5 اشهر ما شايفك. ها سلمت عليك يا ابو جواد. مغامر. شلونك؟ شلونك؟ الحمد لله بعد قلبي. شلون صحتك؟ شنو هذني والله شنو هن؟ والله ذي الطيور. انت بعد غير قلت تشترين. اي اخذهن موجودات. اخذهن. هسه فاتح تصوير طبعا. جيبي لي. جيبهم والله خلينا نشوفهم. ذن طيور. هذا صبار. صدق. ذني مليه الرعيان. راعي. انا يمكن راعي ودوليا. مليهات الرعيان كم واحد؟ 4. 4 مليهات الرعيان. اخ مهلوسه ريشتي. هاي طبعا هذا مليه الرعيان. خلى الازمه بايد. ابويا شوف شلون فتح حلقه. وين برا طلعه. لا وين يقدر ما أنا ينفوق أخو. طلع لنا هذا كان ذاك مفتور. انت هيك معذبين له ذاك. لا والله الولد جابوا لي اياه من الريف. من الجزيره من العرب. اي من العرب كل شيء معاك. جابوا لي اياه هنا. هو يتواجد في هيك مناطق. قالوا ذن طيور. والله افتح جناحه. انا ما اعرفه. هذا مليه الرعيان، شوفوا لونه شو القطايع؟ مثل القطايع. شوفوا شلون فحطان. فاتح حلقه. خل افتح حلقه واشوفكم حلقه. دولار. بي تكلوك. يعني حلقه. افتح حلقه. علي هو هذا الدور. اخذ حلقه. اي يعني كارثه حلقه. نعمة الله. طبعا على هذا حلقه كبير، هذا ياكل دود. شلون ياكل دود على هذا حجمه يعني وحلقه كبير؟ شلون يتغذى على الدود؟ بالليل وقت الغروب يفتح حلقه ويظل طاير فوق المي، يلقط الدود والبق كله اللي يتواجد يم قريب على المي على الرطوبه. شايفين البق شلون يحب الرطوبه؟ يفتح حلقه ويظل طاير ويخاطف، وشكو دوده قدامه راح تطب بحلقه مباشره. حلقه مثل الرطوبه او ماده لزجه، راح تلزق البطه راح تلزق البقه بحلقه وهيك راح يشبع. وهسه هن سمان على كثره الاكل اللي جاي ياكلنه. طبعا هذا اول مره اشوف هيك، انا ادري بيه املح رمادي لونه. هاي من نادي ابيض مغنوغ ابيض، وبالصفار هواي. وهاي منها براسه هم ريشه بيضة. يجوز كبير بالعمر. يطلع له ريش ابيض. شوفوا الذيل مالته كله يعني كله بلون القاع. بس ذيل. ها وللعلم ذيله هذا مو خربان، هو هيك اصلا يعني الريش مالته ما متطابق، كله متطابق. حتى لو ترجعه راح يرجع يصير هيك مفرق الريش مالته، يعني كلش حلو. هسه راح ناخذهن ونطلق صراحا. كل ناس عبالهم هذا طير الابابيل.
لا هذا مو طير الابابيل، هذا ينام يسمونه مليه الرعيان، وقلت لكم عليه قبل. إله الراعي مال الغنم، او مو شرط الراعي، اي واحد يفوت من يمه يتظاهر بالمرض، يسوي روحه مريض مخنج. المثل يقول القديم، هذا المثل كلش يقول لا يطير بعيد ولا ينكب بالايد. هذا يعطيك مترين مسافه بس ما تقدر تكبه بايدك، وما ينكب ابد. ما ادري سبحان الله من الله بهاي السالفه، يعطيك قرب ويطير مسافه، يسوي روحه مريض حتى تروح تريد تلزمه وياخذك شوي شوي لحد ما يشمرك بمسافه ما تندل اهلك ترجع. هيك السالفه يعني. وقبل اهلنا يقولون هذا ياخذك للسعلوه، دير بالك تروح وراه، دير بالك تمشي وراه، على مود شنو؟ على مود ما نعوف الطليان ونلحقه. يقولون هذا ياخذك يشمرك على السعلوه، هذا متواعد ويا السعلوه. يخوفونا او يخوفونك حتى ما تعوف الطليان وتروح وراه، لان يدرون بيه ويدرون بسالفته الناس الكبار وكلها تعرفه. وللعلم يعني انا مو طلعتها من جيبي، هذا مو طير الابابيل. طير الابابيل يختلف، اكو بالدول العربيه منه يعني، بس مو مثله هو، لا هو موجود بالدول العربيه كلها بالصحراء، بس مو مثله. اكو من فصيله ثانيه تقريبا نفس الشكل بس لون يختلف هيك يعني، او جناحه يختلف او رجله تختلف هيك يعني. هيك السالفه، رجليه صغار نفس يعني. وللعلم الطير هذا ما يحط على سلك، يعني على واير مال كهرباء، ولا يحط على شجره، ولا يحط على طحمه، ولا يحط على بزيازه ابد. هذا يحط بالقاع، ينولد بالقاع يبقى بالقاع، يطير يرجع للقاع، ما يحط على اي شيء مرتفع اعلى من القاع. وهسه راح ناخذهن ونطلق صراحا بالبيئه اللي هن يتعايشن بيها. ابقوا ويانا خل نروح. ونسيت خذاني الواهس وهاي، نسيت اقول للولد بيش يريد هنا، ومن البدايه قال لي على اساس ذاك الولد اللي موديهن له رايد من يمه فلوس، يعني يبيعهن له بيع. وهو قال لي يعني قال لي على الولد، مو يعني رادهن إليه. لا قل لي بيش قال لك الولد؟ الولد قال ب5 رايدتك. هو يعرفن لا ما يعرف. لو يعرفن ما قال لك 5. لا ما يعرف، ما قال. اي بعد احنا مو بياع شرايه حتى نعامل على سعرهن عادي، بس على احنا هسه راح نروح نطيرهن وتمشي ويانا اذا تريد نطيرهن. ولا طيرون ببلاش. لا تشاو الولد. لا الولد ما لكم شغل بيه عليه. صاحبك هو؟ اي صاحبي عليه. والله انا هم اروح اطير لواحد لوجه الله. يعني تروح ويانا هسه؟ ايه. خاف الولد يعني يصير بباله. لا يابا ولا لك شغل يمي. عادي. هسه نروح؟ نروح. يلا. سبحان الله، وين لقاهين؟ منين جاباهين؟ سبحان الله سبحان الله سبحان الله. هسه وصلنا البكان، وهاي الارض اللي يتواجد بيها مليه الرعيان، قاع مفتوحه وبيها طحم، وهو يشرب مي من الطحم. خل اشوفكم شلون يعني، حتى لو تيها بمنطقه ما بيها مي هو راح يدبر المي مالته. عباس شوفوا شلون الطحم يذب مي، شوفوا شلون ظل يقطر. هاي بيها لتر ما شوفها يعني تقطر. ميها مالح شلون يشربه. هاك شوفوا ميها مالح. شوفوا هذا المي، هذا كله يطلع من الطحام. الحبار الكنبار كل الطيور اللي عايشه بالصحراء تشرب مي من الطحام. هذا الطحام بس تعصره بايدك يظل يصب مي، فاكيد الطير ما يعصره، لا الطير ياكل الحبايه يتغذى على الحبايه. هسه راح نطلق صراحه هنا لعيون العراق. انا هم اطلق واحد، هذاك راح. شوفوا شلون راح يحط. هسه نروح حط وين ذاك تشوفونه؟ حط بصفنه بالفي حط، يعني من هاي اسمه مليه الرعيان. شوف حط. اي اقدر اروح اصور هسه. يلا طير اللي عندك. وين كم طيرته وش قد؟ 2. انت هم عندك واحد؟ هذا مالي راح اطيره لعيون شكو واحد متابعني من خارج العراق، ولعيون شكو واحد متابعني من العراق ومن غير الدول. تحياتي لكم، هذا لعيونكم شلع قلع. الله وياك.
وياك. هاي ملتفتة قوية طلع قبل. انت تهدين من جعفر ما هدي انا. انا اي في للمتابعين وشكرا لدعمهم اي والله. المتواصل، وان شاء الله باقرب وقت ما يقصرون ويانا يوصلونا نص مليون. نص مليون وجواد اي ولايكات بالدورة. يلا جواد هاي الدكه القديمه. اوقف. جواد ذاك راح. هاي شنو هي؟ هاي الدكه مال جداد. في امان الله. اللي يلمون بيها تبن اي الدكه بس ما كامله، تكون كامله. مكسرات اي هاي بيها سنون من قدام شلون الشوكه مال الاندومي، يشيلون بيها تبن ويكومون، يشيلون بيها تبن ويكومون. بس هو ما حد يشيل بيه. تعال هالماليش. ايه هسه كبسات. وينه؟ هاك شوف شلون طار، شوف شلون طار. لا يطير بعيد ولا ينقض بالعيد، مد ايده عليه وطار، يعني مد ايده عليه ولا طار. تحياتي لكم، وان شاء الله انتظرونا على الفيديوهات الجايه وراح تعجبكم ان شاء الله. شو نقول؟ شو نقول؟ نقول ما نأذي طير، ما نأذي حيوان. اي اكيد هذا الشيء اكيد. مثل ما شفتوا طيرنا هذني مليهات الرعيان، ومو شرط يعني حتى لو طير يختلف، طير ثاني، طير مو نادر، طير نادر، لازم اذا محتاج مساعده نساعده، واذا ما محتاج مساعده نعوفه، يعني هي حياته هو بري. فمن طيرناهن هم نكسب حسنات، وهم حياته هو بريه ومتعود بالبر. يعني احنا من نجي ونكضه نعذبه وراح يعني يتاذى هواي وما يفيدنا بشيء. اذا كان مليان رعيان او كان فقديه او حمامه او عصفور. طب جاي الغي، جاي الغي. اي فلازم انتم همينه، يعني مو بس انا جاي اطلق صراحه هاي الطيور، انت همينه من تلقى عصفور مكسور جناحه بالشارع او عند طفل لازم تاخذه من يمه تساعده وبعدين تطلق صراحه. اذا لقيت عصفور او حمامه او بختيه او شيء بري شخص معذبه اعطيه فلوس، يعني ما اقول لك اعطيه 100 او 200 الف، لا 15 10 25 ما راح تاثر عليك من تاخذه وتطلق صراحه. كل شيء ما اريد منكم بس لايك واشترك بالقناه وفعل زر الجرس حتى يوصل لك كل جديد او دعم.